صحة فطوركم. حنا اليوم فطرنا عند l'opéra. Vraiment يعطيكم الصحة l'opéra. والله شوفوا كنت متشهية شطيطحة لسان، وين نروح نحوس على لسان ما كانش. اليوم par hasard لقيت داروا شطيطحة لسان. ما حبيت ناكل حتى حاجة، كليت غير شطيطحة لسان وشوية رز. ما حبيتش نخلط ونكثر الطبسي وما تقعد الماكلة هكاك خسارة، ماشي مليح الفساد. سما ديت غير واش نقدر ناكل. Vraiment والله ماكلتهم بزاف بنينه، تحسب شغل طيبت في الدار وكليت في الدار. En plus انا فاش يعجبني الحال الجو عائلي، تلقاو هنا غير les familles، تلقاو غير les familles، دراري صغار مع les parents تاعهم، مع تلقاو حتى ناس كبار يجيبوا عليهم الكبار. حاجة بزاف top. قولوا يعطيك الصحة l'opéra، خممت في les familles و conseille كم باش تجيبوا les familles تاعكم وتجوا عند l'opéra. البنات البارح قلت لكم بلي انا حندير massage pour femmes enceintes باش نريلاكسي شوية، نريح شوية، وما كفانيش الوقت باش نحكي لكم على ال centre اللي رحت له. جاي في عين نعجة، جاي كما قلت لكم جاي قدام clinique آية، ما بين عين نعجة وبير خادم. جاية لتماك body contouring، تخدم واحد الحاجات يهبلوا. مجمع وحده حابة تزقم ال corps تاعها في ال naturel، ما عليها غير تروح عندها. انا وحده كي نولد ان شاء الله راني رايحة لعندها باش تزقم لي ال corps ديالي، parce que ناضوا لي بزاف les cellulites في فخادي والترهلات، parce que كي سمنت وكلش. وتاني massage و les produits naturels. حاجة واحدة اخرى تحبوا تدخلوا ليها، دخلوا شوفوا à la une، راكم تشوفوا كاع التقنيات اللي تخدمهم تشوفوا même les résultats تاع اذا ما دخلت ليش الكرش وفزت la taille تاعي مور الولادة، راح تزقمها لي غير هي. شوفوا هي كثرتها معروفة بالكديره، كديره ما تزقم لكم الارداف نتاعكم، المناطق الانثوية تاعكم طبيعيا غير بلي ما قلت لكم. تشوفوا les résultats تاع les clientes اللي déjà داروا عندها première séance، deuxième، troisième، et cetera. حبيت نقول لكم اللي جبت لكم très bon plan. لا حابين يديروا les massages باش ينحوا les cellulites، ولا حابين يدخلوا الكرش، ولا المناطق اللي تتراكم فيها الدهون في الجسم تاعنا تنحوها وتطبعها لكم المناطق اللي راكم حابين تزيدوا فيها، ما لكم غير à part هي ما كاش pour l'instant. انا هذه نضمن لكم فيها parce que كي شفت ال corps تاعها كيفاش دارات و après ما ولدت 3 مرات ولاده قيصرية césarienne، corps تاعها يهبل ما شاء الله. درت فيها confiance. ان شاء الله مور ما نولد راني حنعاود نروح لعندها باش نبدا les séances ديالي تاع les cellulites. وثاني كما قلت لكم اللي عندها problème تاع الكرش، ولا عندها problème العضلة النائمة، ولا حبت تزيد في المؤخرة ولا في الاراضي نتاعها، كما قلت لكم عليها غير تجوز عندها. دوك نطاقيها لكم هنا، وهي تعمل علاج طبيعي، سما حدير لكم حاجة طبيعية بدون جراحه ولا عملية جراحية. وهذا الشيء هي قرات عليه، عندها l'expérience. دايرة 10 les séances 3 ملايين ونص، بصح اللي تجيب اسمي انايا تحسب لكم 10 les séances مليون ونص. Voilà هذه هي. ادخلوا عندها، هي في رمضان ما تخدمش، mais شنو راهي تشد les في حومتي اللي كبرت فيها، راني في باب الواد في حومتي بازيطه. شوفوا حومتي شحال calme وشحال bien. شوفوا.